الجديد بتاعي بيقول ايه؟ لا انا عايزه ايه من بتاعت الرجاله، ماشي؟ لما اقول ايه تردوا عليا بتاعت الرجاله. انا الشعار الجديد بتاعي بيقول ايه؟ اللهم صل على النبي. ايوه كده احنا فوقنا، احلى عريس في الدنيا واحلى فرحه. انا واعوذ بالله من قولة انا قلت لك يا عم انا نفختهم بهوايا بس لسه الابره معايا. Right.